السلام عليكم. ولا التشهير، السب، القذف في مواقع التواصل الاجتماعي شي حاجة اللي عاديه. يسبوك بسميتك ولا بدون ذكر الاسم او بالالقاب للافلات من العقاب، باش يتسبوا لك في ضرر نفسي ومعنوي اللي يقدر يؤدي بك للوفاه، ولا يطعنوك في شرفك وشرف والديك باش يزيدوا يحطموك. هادشي كامل غير باش يزيد عندهم التفاعل ويديروا الاشهارات، حيت المحتوى ديالهم هو التشهير بالناس. انا غير وحده من المتضررين والضحايا بزاف. فنحن نطالب من جلاله الملك محمد السادس حفظك الله ورعاك، والسي الحموشي ورجال السي الحموشي ووزير العدل السي عبد اللطيف وهبي النظر الينا وتقنين العقوبات لهذا النوع ديال الاجرام الالكتروني. انك تكون مؤثر مسؤولية اللي تقدر تزيد بلادنا لقدام، ولا تقدر تخرج على جيل كامل الا ما كانش تأطير قانوني. خاصنا نتضامنوا كمؤثرين لمحاربة الفساد كيف ما طلب منا سيدنا جلاله الملك نصره الله، وعلى القول الجد الروحي ديالنا الحسن الثاني رحمه الله. المغاربة ديال اليوم ما غاديش يكونوا قل من المغاربة ديال.